السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا البارتي نيميرو 4 في لا فورماسيون اكسل اونلاين سور يوتيوب. بالنسبة لهاد البارتي ديال السيزي الى موديفيكاسيون دي دوني بديناها في لا بارتي 3. نديرو التتمة اليوم ان شاء الله. يعني في البارتي 3 شفنا كيفاش نديرو تعرفنا على بعض دي فورمول وتعرفنا على لا سيزي دي دوني. اليوم غادي نشوفوا كومون كريير اون فورمول سامبل ونشوفوا لا كوبي ديال واحد لا فورمول كيفاش نديرو ليها كوبي. ندوزو كيفاش نديرو كريير اون فورمول سامبل، كيفاش نديرو واحد لا فورمول اكسل سامبل. كندوزو من هاد لي زيتاب. ليتاب الاولى سيليكسيوني لا سيلول، كنديرو لا سيليكسيون ديال هذيك لا سيلول، كنديرو لا سيني ايغال، يعني اي فورمول بغيت نكتبها ولا فونكسيون في اكسل كتبدا بايغال، كتبدا بزائد بتساوي. يعني باش يفهم ليكسل اننا نعطيو واحد لا فونكسيون ولا واحد لا فورمول كيفهمها ملي كنعطيه بلس. كندير لا بوينتي على هذاك لا سيلول بي 4، ابري كندير في ونديرو سي 4. نفهموا علاش قلنا هاد القضيه، يعني حيت عندنا هنا نديرو هاد لا فورمول. نشوفوا الاكسل باش تبان لكم مزيان. شوفوا هنا في اكسل بغينا نديرو واحد لا فورمول، هنا بغينا نكتبوا واحد لا فورمول. نزيد نكبر شويه باش يبان لكم. عفوا باش يبان لكم مزيان. بغينا نديرو هاد لا فورمول هنا. بغينا اشنو قلنا لك؟ كنديرو لا سيليكسيون ديال بي 4، لا سيليكسيون ديالها من بعد كنكتبو ايغال، يعني كنكتبو ايغال. ابري اشنو كنديرو؟ كنمشيو لا سيلول بي 4. هادي لا سيلول بي 4 كناخدو لا ريفيرونس ديالها. يعني هنا الا شفتي هاد الزرق بي 4 وهنا زرق، يعني كناخدو لا ريفيرونس ديال بي 4. من بعد كنطابي في الكلافي في الكلافي كنكتب في. ابري كندير كنسيليكسيوني لا سيلول سي 4. هاد لا سيلول دابا بحال قلت الاكسل خود لا كونتينيو ديال لا سيلول بي 4 وضربو مع لا سيلول ديال وضربو مع لا كونتينيو ديال لا سيلول سي 4. نكتب دابا اونطري باش نفاليدي، ندير اونطري كونترول اونطري باش نفاليدي ونبقى في بلاصتي. هنا كيعطيك التوتال، كيعطيك التوتال ديال 4000 فوا 6 اوتوماتيكمون. هذا هو لافونتاج ديال الطابلو دو كالكول، كيسهل عليك الحساب، كيسهل عليك الحساب. هنا دابا درنا التوتال، درنا التوتال، وهذا التوتال هو اللي كيمثل المونطو اوغ تاكس. ياك هنا كيمثل المونطو اوغ تاكس، عفوا. وهنا نديرو المونطو ديال لو تي في، المونطو ديال لو تي في. هذا دابا اوغ تاكس. نمشيو نشوفو واحد الحاجه اخرى، نشوفو كيفاش نديرو كوبيي ديال لا فورمول. هادي عاوتاني عندها واحد لافونتاج كبير ديال لي طابلو. L'un des grands avantages d'un tableau est d'être capable de recopier en formule aussi souvent qu'en nécessaire pour créer un modèle. Ceci offre un gain de temps. هادشي اللي كيخليك تربح الوقت important lorsque une même formule peut être recopiée en grand nombre de fois. وكيفاش ندير هاد la copie? Pour copier dans D5 et D6 la formule trouvant de D4, il utilise la démarche suivante. كنستعملو هاد لا ديمارش اللي غنوريكم دابا. هاد لا ديمارش، هاد لا ديمارش غنشوفوها في الاول. لا سيليكسيون ديال هذيك لا سيلول دي 4، لا سيليكسيون ديال لا سيلول دي 4 كتكون انكادري اون غرا اي تيكون انكادري ديسبوز اون كاز سبيسيال. كيكون واحد لو كاز سبيسيال في التحت، كيكون انفيريور او دروا، يعني لتحت الجهه اليمين، لتحت الجهه اليمين كيكون واحد زائد. هذاك لو كاز ديال كوبي. غنوري لكم مثلا هنا الا درت لا سيليكسيون، الا درت لا سيليكسيون شتيه هيا بقى زائد، ها هو كيبان. شتيه هاد زائد، هاد زائد ملي كنكليكي عليه وكنجر كندير كوبيي لا فورمول. ابري بوينتي هذاك لو كاز كنكليكي على هذاك لو كاز سور لا سوري اي بوينتير هذاك زائد كنبوينتي، يعني كنكليكي عليه. Après, quand glacer la souris, appuyez sur le bouton de la souris et maintiens en face. Après, quand les glacements, les sélections D5 et D6, يعني على هاد الشكل. كنمشيو ل D4، كنمشيو ل D4. سي بون كنديرو له لا سيليكسيون
كنمشيو لتحت الجهه اليمين، لتحت الجهه اليمين. هاي هاد البلاصه اللي شفتي كتبان عندك واحد زائد، هاد زائد كليك دغوات، كليك غوش عفوا، كليك غوش. كندير كليك غوش وكندير لي كلاسمون ديال لا سوري حتى ندوز على دي 5 و دي 6 على هاد الشكل، دي 5 دي 6 وكنلاش لا سوري اوتوماتيكمون كتعطيني لو ريزولطا حيت درت لا كوبي ديال لا فورمول. دابا بحال قلت لك سير دي 5 وفي دي 5 دير لي عاوتاني لا كونتينيو ديال بي 5 فوا لا كونتينيو ديال بي فوا لا كونتينيو ديال سي 5 وكنمشي عاوتاني هنا لدي 6 كنقول ليه دير لي لا كونتينيو، ضرب لي لا كونتينيو ديال بي 6 فوا لا كونتينيو ديال سي 6. سي بون. الا شفت هنا في هاد البلاصه الا كليكيت هنا غتشوف لا بار دو فورمول. في لا بار دو فورمول كتبين ايكال بي 4 فوا بي فوا سي 4. ولا مشيت لدي 5 غنلقى فيها ايكال دي 5 فوا سي 5. سي بون. هذا هو كتسمى كدير لي كوبي ديال واحد لا فورمول. نمشيو نحسبوا لا تيفيا. كما كتعرفوا لا تيفيا، باش نحسب لا تيفيا هي لوغ تاكس، لو مونطو اوغ تاكس، لو مونطو اوغ تاكس كنضربو في لوطو ديال لو تيفيا. يعني غادي نديرو عاوتاني نديرو لا سيليكسيون ديال اف 4، لا سيليكسيون ديال اف 4 نديروها لا سيليكسيون ابري كنديرو ايكال، عفوا كتبو ايكال ابري نبوينتيو على لوغ تاكس. ها هو هذا اوغ تاكس، بوينتي على دي 4 كنكليكي كليك غوش كنكليكي ابري كندير في الكلافي ندير في وندير عاوتاني او 4 يعني لو طو دو تيفيا. ها هو وكندير اونطري، ها هو كتعطيني لو مونطو دو تيفيا. ابري غندير عاوتاني لو كوبي ديال لا فورمول. باش ندير كوبي كنمشي كنسيليكسيون لا سيلول اف 4 كنمشي لتحت الجهه اليمين، لتحت الجهه اليمين حتى كيخرج لي هاد الزائد. ملي كيخرج لي هاد الزائد كنكليكي عليه وكندير الكليسمون لتحت وكندير عاوتاني كليسمون لتحت كتعطيني لو طو ديال لو تيفيا، لو طو ديال لو تيفيا. سي بون. دابا خاصني ندير لو مونطو تي تي سي. لو مونطو تي تي سي شحال كيساوي لو مونطو تي تي سي؟ هو لوغ تاكس زائد لو تيفيا. يعني كنمشي كنسيليكسيوني لا سيلول كنكتب ايكال كنسيليكسيوني لوغ تاكس هاد لا سيلول ديال اوغ تاكس كندير زائد في الكلابي هاد المره زائد ابري ندير كليكي على لا كونتينيو ديال اف 4 ابري ندير اونطري باش نفاليدي ومن بعد كندير كوبيي لا سيلول كندير كوبيي لا فورمول كنمشي لتحت الجهه اليمين حتى كيخرج لي هاد زائد كندير كليك غوش كنكليك غوش وندير لي كليسمون لتحت على جوج لي سيلول الاخرين وكتعطيني لو مونطو تي تي سي، لو مونطو تي تي سي. غنكونوا سالينا هاد الحلقه ديال اليوم ولا هاد البارتيه ديال اليوم. نتلاقاو ان شاء الله في السيمانه الجايه باش نديروا لا مانيبيولاسيون لا سيليكسيون ديال لي سيلول ونمشيو في لا سويفي ان شاء الله ديال لا فورماسيون. كنتمنى انكم استفدتوا معنا. ما تنساوش ديروا ابوني لاشين باش يوصلكم ديما الجديد وديروا جيم الفيديو. الله يعاونكم.